شويه نصايح علشان اخلي الرضاعه احسن واخلي صحتي احسن اثناء شهر رمضان. اول حاجه وجبه الفطار بتاعتي لازم تبقى وجبه متكامله فيها كل حاجه، فيها بروتين عالي جدا، فيها دهون صحيه، فيها نشويات وخضروات. تاني حاجه لازم طبق سلطه كل يوم سواء على الاكل او از سناك. تالت حاجه ودي يفضل ان انا اقللها سواء ان انا بصوم او لا، وهي الحاجات اللي فيها كافيين او الحاجات المضرات للبول زي الشاي والقهوه، وبتخلي الجسم يفقد سوائل كتير ويزود العطش. رابع حاجه وجبه السحور مهمه جدا جدا جدا، وما ينفعش ابطلها او ان انا اكل حاجه خفيفه صغيره وخلاص، لا لازم اكل وجبه سحور برضو متكامله يكون فيها دهون صحيه وفيها بروتين عالي ويكون فيها زبادي. كمان ان انا اشرب سوائل كتير قوي. طبعا السوائل مش عباره عن صودا او عصاير، لا ان انا اشرب ميه كتير واشرب حاجات سخنه كتير زي اليانسون والحلبه، وان انا اكل تمر بلبن مثلا، وكمان ان انا ازود الاكلات اللي هي المرطبه اللي بتحافظ على نسبه الميه في الجسم. محتاجه كمان ان انا اقلل الموالح والحاجات الحادقه